معناها دبر علي بوه، قال له برا مش ابني بها، ابني لها كيب وسكنها فيه. ابني لها؟ كوخ. قلت له لا يا رشاد، راه ما يجيش، ما يجي كل شيء في وقته. قال لا ما يسالش، واني نحبك وحاجتي فيك ومش ناخذك. اني قبل عشت معاه، تعذبت، ما شكيتش، فما استحملت. اي استحملت، mais تو خايف على ولدي انا. فما نهار توحت ومشيت معاه، يا اخي صارت بيناتنا علاقه. ساعات راه ولدي في يدي يضحك ولا ناس، نحس ولدي يكبر نهار بعد نهار بعيد على ابوه. قال لي هكا يا نورة راني لقيت حل. شنو الحل؟ قال لي هكا ان نطيحوا الصغير. صارت كا هزت ولدي وروحت. اي كيفاش ولد صغير استحمل الوضع هذاك؟ ولدي لقيت عليه شيء كان. حنش. شنو؟ لقيت عليه حنش. إيه، ما نحبش تجي بنتي هذه نهار اخر ونظل الصغار يعايروا فيها يلي ما عندكش بو. نحب معناها تحت سقف واحد نتلم اني وياه وولده على سقف واحد، ولده اللي كان طول عمره يتمناه. تتفرجوا في برنامج عندي ما نقولك في سهرية الخميس مع 8:45 على قناة التونسية.